أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العلي العظيم. لو عجبكم الفيديو اضغطوا اشتراك ولايك، يعني ان شاء الله بإذن الله يعني انزل كمان فيديوهات تانية لو لقيت نسبة مشاهدة عالية. والله المستعان.